الأسماء الأساسية بالنسبة لكل فريق. بالنسبة للأسماء الخاصة بالضيوف مع الفني محمد موسى، المريخ في المرمى جمال سالم بالقميص رقم 16، 29 رمضان عجب، 20 صالح نمر، 5 علاء الدين يوسف، 23 أحمد آدم، 21 أمير كمال، 13 عاطف خالد، 18 أحمد التش، 24 أحمد هاشم التيكت، 10 محمد عبد الرحمن معروف بالغربال، و8 خالد النعسان. بالنسبة لتشكيلة المدرب الفاتح النقر بالنسبة لأهلي شندي ياسين يوسف في المرمى، 4 طيب عبد الرزاق، 3 محمد عبد الرحمن الليبي، 33 فتحي إبراهيم، 2 أمجد إسماعيل، 18 سيف مساوي، 22 فارس عبد الله، 21 ولي الدين خضر المعروف ببوجبا، 15 إبراهيم محمد، 9 ياسر مزمل، والإيفواري جونيور ماكابي. الاسماء الاساسيه بالنسبه لكل مدرب في الانتظار اكيد اشاره انطلاق المباراه من حكم الوسط الرشيد محمد خير، المساعد الاول عبد الجبار محمد، المساعد الثاني احمد عبد الوهاب، والحكم الرابع الجيلاني ابو حسن. البطاقه الرسميه بالنسبه للمباراه قبل البدايه في هذا الملعب الذي يتسع تقريبا ل 5000 متفرج في مدينة شندي. المباراة الحدث بالنسبة لأهالي وكل أحباء وعشاق وأنصار أهلي شندي، مباراة هامة من أجل الدخول للتاريخ، من أجل التأهل للدور النهائي للفاينل بالنسبة للكرة السودانية. مباراة ننتظر منها الكثير والكثير، بالرغم من أنه أرضية الميدان ممكن ياسر تكون عائق بالنسبة للاعبين لتقديم كرة قدم جميلة. حكم المباراة كما ذكرت في البداية الرشيد محمد الخير، بعد قليل سيعطي إشارة بداية المباراة في ذات اللحظة بكرة للمريخ. المريخ الجريح بعد الخسارة بالنسبة للدوري في المباراة الأخيرة أمام الهلال بهدفين مقابل 0، واليوم يعني من اجل الرد الاعتبار ومن اجل عوده الثقه مع الانصار في هذه المباراه بكره ملعوبه من ناحيه اليمين بالنسبه للمريخ. التوزيع كره طويله في وسط الميدان تعود لاهلي شندي، لكن للحارس جمال سالم. شندي مدينه تقع في ولايه نهر النيل بالسودان على ارتفاع 360 متر، 1181 قدم فوق سطح البحر، وتبعد عن العاصمة الخرطوم بحوالي 150 كيلومتر. عديد الفرق الموجودة هنا في شندي، النادي الأهلي والنسر والنيل والسردية وحوش بنجا والهلال والعباسية والمريخ والأمل والتحرير. بكرة تعود للمريخ، أكيد عشق كبير بالنسبة للكرة لأهلي شندي. كرة كانت جانبية أخرجها من أجل إسعاف لاعب المريخ. مجلس إدارة المريخاوي يعني بعد الهزيمة أمام الهلال وخسارة الدوري، الاجتماع بعد مباراة الختام لتجديد الثقة في المدرب محمد موسى لنهاية الموسم الماضي، بعد ما أعرب يعني مباشرة في تصريح كان إثر نهاية المباراة محمد موسى وأعرب عن المغادرة، لكن مجلس الإدارة تشبث بمحمد موسى لنهاية الموسم الحالي. ممكن اليوم تكون آخر مباراة في صورة الانسحاب، ممكن يوم الخميس القادم في صورة التأهل للدور النهائي، يعني السعي لتجاوز صدمة الممتاز أمام النمور اليوم بشندي. مساندة كبيرة من كامل أعضاء مجلس الإدارة للزعيم مع مجموعة كبيرة من اللاعبين القدامى تحولوا لشندي لشد أزر الفريق. كرة ملعوبة في الوسط ترجع من فارس عبد الله، المحاولة لأهلي شندي مع البداية إلى حد الآن تقريبا 3 دقائق لعب منذ بداية المباراة، لا يزال التعادل 0 مقابل 0. اليوم فريق المريخ اللي يعرف غياب كل من الباكمين، التاج ابراهيم اصابه في العضله الخلفيه، وكذلك مدافع المحور الايفواري الصخره باسكال واوا، بالاضافه للمهاجم بكري المدينه الذي يغيب اليوم عن المباراه بسبب الاصابه، والمعوض سيكون خالد النعسان. اكيد تغييران بالنسبه لتشكيله المدرب محمد موسى مقارنه بالتشكيله التي خاضت مباراة
مباراة يوم السبت أمام الهلال بخروج السماني الساوي وكذلك بكري المدينة ودخول عاطف خالد وخالد النعسان. كرة تعود للشندي، المحاولة ولا هجمة في المنطقة لكن التدخل من جانب دفاع المريخ اللي عرف انتقادات كبيرة بعد مباراة هلال درمان، خاصة لثنائي المحور صالح نمر وعلاء الدين يوسف بعد الهدفين اللي سجلهم فريق الهلال. كرة تعود لكن تجديد الثقة بالنسبة للمدرب محمد موسى في الأسماء الدفاعية. رمضان عجب على اليمين، صالح نمر، علاء الدين يوسف، أحمد آدم، أمير كمال. أكيد مباراة اليوم ستكون هامة وهامة جدا من أجل محو الخيبة الماضية ومن أجل إسعاد الأنصار بالنسبة لفريق النادي الأهلي الشندي الملقب بالأرسنال. 74 عام، النادي المتأسس سنة 1943، يلعب اليوم أمام المريخ. المريخ التاريخ، المريخ الأصالة، المريخ العراقة في الكرة السودانية، الملقب بالزعيم الأحمر الوهاج، بطل الكؤوس المحمولة، جون القلعة الحمراء، كلها أسماء بالنسبة لفريق المريخ اللي يحتفل هذه السنة بالتسعينية، 90 عام على تأسيس النادي سنة 1927، ومن أكثر الفرق المتوجة محليا بين أندية السودان، 129 لقب تقريبا، منهم 8 دوري في الممتاز و24 أميرة، والرقم القياسي بالإضافة لكأس الكؤوس الإفريقية الثانية عام 1989. جانب من الحضور في ملعب شندي كما ذكرت، جماهير الأهلي وكذلك جماهير المريخ التي تساند وتسافر وتتنقل مع الفريق أينما كانت. كرة كانت ضائعة تعود لحارس المرمى ياسين يوسف من أجل ممكن نهائي تاريخي لفريق المريخ يحمل رقم 51. هل يتم يعني التأهل بهذه المعطيات وبهذه الكيفية وإدراك هذا الرقم، أم يكون النهائي الأول بالنسبة لأهلي شندي بعد مشوار الدور ربع النهائي؟ أهلي شندي كان تأهل على حساب الرابطة كوستي بعد التعادل 1-1 في المباراة بركلات الجزاء 4-3، والمريخ كان تأهل على المريخ الأبيض 3-0. هذه كرة المحاولة، جول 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 أول للأهلي الشندي، جول لياسر مزمل، هدف أول على البداية قوية. ينطلق بقوة هذا الحوار وهذه المباراة على الكيفية التي أذاع بها الكرة في مناسبة أولى جونيور، ثم كان في المتابعة المهاجم ياسر من خلال تسجيل الهدف الأول بالنسبة لآلي شندي لحد الآن. والمباراة أكيد هذا الهدف باش يعطي منعرج آخر بالنسبة للمباراة. أكيد الهلال لن يبقى مكتوف الأيدي وسيحاول الخروج من مناطقه الخلفية. المريخ كما ذكرت المتأهل على المريخ الأبيض ب3-0 في الدور الربع النهائي. هل يكون هناك تأثير للإرهاق البدني بعد 48 ساعة من آخر مباريات الدوري الممتاز؟ أهلي شندي المنتشي بالفوز على فريق التريعة 1-0 وإنهاء الدوري في المركز الرابع ب57 نقطة، وإنهاء الدوري في المركز كما ذكرت الرابع، وضمان التأهل للمشاركة السنة القادمة في كأس الكونفدرالية الإفريقية. 57 نقطة من 16 انتصار، 9 تعادلات و9 هزائم، خامس أفضل هجوم بالدوري السوداني برصيد 47 هدف، ودخلت مرماه 34. خامس أفضل دفاع
في الدوري السوداني. هذا سحب الهدف الوحيد لحد الان ياسر مزمل بعد كرة كانت ملعوبة من ابراهيم محمد، وخطأ كان دفاعي كبير من جانب المريخ الزعيم وصيف الدوري الممتاز للسنة الثانية على التوالي إثر الهزيمة أمام الهلال بهدفين مقابل صفر. مركز ثاني ب 79 نقطة من 24 انتصار، 7 تعادلات و3 هزائم. ثاني أحسن هجوم ب 66 هدف، وأفضل دفاع ب 21 جول في مرماه. كرة ستعود مجددا لأهلي شندي من أمجد إسماعيل على مستوى التنفيذ. يلعب كرة أمجد إسماعيل، لمسة فير بلاي كبيرة وروح رياضية بين الفريقين إلى حد الآن بعد مرور تقريبا 9 دقائق لعب منذ البداية، ولا يزال التقدم الآني لأهلي شندي بهدف مقابل صفر. هدف ياسر مزمل. ترجع الكرة من تماس مرة أخرى في صورة انتهاء المباراة بالتعادل بعد 90 دقيقة. سيتم اللجوء مباشرة إلى الركلات الحظ من أجل التواجد في نهائي يوم الخميس. كرة من فارس عبد الله يحاول يرفع لكن مقطوعة، تعود لأحمد التش من جانب المريخ. المحاولة أكيد أرضية الميدان ستكون عائق كبير اليوم أمام اللاعبين، وخاصة أمام لاعبي المريخ اللي مش متعودين بمثل هذه النوعية، وخاصة بالمعشب الطبيعي اللي في عديد الإشكاليات وعديد الحفر. كرة ملعوبة ستكون من كرة ثابتة من فاول ستعود للمريخ بكرة على يمين الحارس ياسين يوسف، الحارس المتألق مع أهلي شندي في الجولات الأخيرة بالنسبة للدوري. الكرة الثابتة للمريخ، المحاولة من أجل العودة في المباراة من خلال إدراك التعادل 1-0 لأهلي شندي. كرة ملعوبة في المنطقة، المحاولة كانت اللمسة الأخيرة من أمير كمال، والكرة كانت غير مؤثرة. تعود لأهلي شندي من ركلة مرمى أهلي الأرسنال المفاجأة بالنسبة للدوري الممتاز سنة 2011 بعد تحقيق المركز الرابع مع المدرب التونسي محمد الكوكي، وعروض كانت مبهرة. أول مشاركة قارية كأس الاتحاد 2012 كانت ناجحة بكل المقاييس بالتأهل لبطولة المجموعات، ثم المشاركة الثانية 2013 الدور ثمن نهائي، و2014 إدراك الدور الثاني بالنسبة لأهلي شندي الذي سيشارك الموسم القادم والسنة القادمة 2018 في نفس المسابقة الثانية القارية التي تحمل من الأسماء كأس الاتحاد وكأس الكونفدرالية. أهلي شندي هو الفريق الثاني الذي ألحق الهزيمة بالمريخ في الدوري المنقذي بعد الشرطة جذارف الأسبوع التاسع ذهابا. النمور في نفس هذا الملعب فازوا على الزعيم بهدفين مقابل 1، أهداف فيصل خطاب وكذلك مجاهد فاروق. بالنسبة للزعيم سجل النيجيري كونلي، ومنذ شهر تقريبا إيابا المريخ فاز ب3 أهداف مقابل هدف ثنائية أحمد الدش وهدف محمد عبد الرحمن. وبالنسبة لهدف النمور كان سجله والي الدين خضر المعروف ببوجبا متوسط الميدان حمل القميص رقم 21. كرة ومخالفة فاول يعني شندي بعد هذه الكرة وهذا التدخل من لاعب المريخ محمد عبد الرحمن، وحكم المباراة الرشيد محمد خير هو الذي يحكم مباراة الدور نصف النهائي الأول بين المريخ واهلي شندي بالنسبة لنسخة 2017. كرة تعود في وسط الميدان لأهلي شندي، كرة مرفوعة، المحاولة من سحب الهدف الوحيد إلى حد الآن ياسر، لكن الكرة تعود مجددا للمريخ. اللمسة من خالد النعسان، كرة لعاطف خالد يستفيد من التماس. كرة بسرعة ستعود من أحمد آدم يلعب ضد الوقت ويلعب ضد النتيجة. فريق المريخ إلى حد الآن في هذا الشوط الأول دخول كان قوي من أهلي شندي، ممكن استغل الهشاشة النفسانية
العصبيه وعدم التركيز بالنسبه للاعبي المريخ مع بدايه المباراه. واضح انه تاثر كبير خاصه بخساره الدوري في اخر جوله امام الغريم، امام الشقيق الهلال العاصمي، بكره من خالد النعسان مره اخرى يحاول لكن دون خطوره على مرمى الحارس ياسين يوسف. يلعب كره كانت طويله، التمركز في وسط الميدان وفارس عبد الله الاستلام الترويض في منطقه الجزاء، يعطي كره ولمسه لمحمد عبد الرحمن الليبي، كره طويله في الوسط، الاستقبال جيد من امير كمال، الكره والاستلام واللمسه البينيه والمحاوله للمريخ من خالد النعسان. خالد معوض بكري المدينه اليوم في الخط الامامي الى جانب محمد عبد الرحمن، كره من فارس عبد الله يحاول الخروج بها، عنده امكانيات فنيه وبدنيه كبيره ومحترمه جدا. فارس عبد الله فارس الدفاع بالنسبه لفريق اهلي جندي، كره في الوسط تعود من احمد هاشم من التيكت صنع الالعاب السابق بالنسبه لامل عطبره، يلعب كره اللمسه لاحمد التش لكن يخسر الكنترول ويستفيد من تماس المريخ. تقريبا دخل في المباراه بصفه متاخره ويحاول إيجاد الثوابت من أجل خلق التوازن المعتاد خاصة في وسط الميدان. التش كرة واللمسة لرمضان عجب تعود من جديد، الكرة لأحمد هاشم يلعب كرة واللمسة، يحاول العرضية تش مرة أخرى لأحمد هاشم في عمق دفاع أهلي شندي. المتابعة موجودة، لمسات قصيرة بالنسبة للاعبي المريخ بلمسة من رمضان عجب، يلعب الكرة العرضية لكن سهلة للحارس ياسين يوسف. المباراة الثانية بين الفريقين في مسابقة الأميرة السودانية، الأولى كذلك كانت في نفس هذا الدور نصف النهائي على المربع الذهبي سنة 2014 بتاريخ 25 يوليو. المريخ كان فاز على أهلي شندي بهدف مقابل 0، هدف الكيني ألان بوانكا. 17 مباراة في تاريخ المواجهات بين الفريقين في جميع المسابقات، السيطرة مطلقة بالأرقام والنتائج للزعيم، 12 فوز 4 انتصارات لأهلي شندي مقابل تعادل 1. كرة تعود مجددا، اللمسة في الوسط، المحاولة بين محمد عبد الرحمن والطيب عبد الرزاق، كرة تعود لأهلي شندي، المحاولة حاول يضرب من خلال كرة ثانية ممكن يباغت بها دفاع المريخ. تقريبا أول ربع ساعة في المباراة لا تزال النتيجة تقدم الآن لأهلي شندي بهدف مقابل 0. كرة من صالح نمرة أو أمير كمال يلعب كرة اللمسة البينية لخالد النعسان، يحاول الدخول لكن التغطية كانت جيدة من طيب عبد الرزاق في المحاولة الأخيرة. لمسة أخرى والمحاولة من جديد لفريق المريخ من أحمد آدم لكن تعود في وسط الميدان بالنسبة لأهلي شندي. كرة كانت طويلة، أمير كمال اليوم يلعب في محور الدفاع مع صالح نمر مع تقدم علاء الدين يوسف لخط وسط الميدان. هذه الكرة الأخيرة لمسة اليد كانت واضحة من مهاجم أهلي شندي. كرة من أمير كمال يلعب كرة اللمسة الطويلة، تدخل من فارس عبد الله، كرة لدفاع المريخ وعدد الجماهير بدأت ترتفع في ملعب النادي الأهلي بشندي. كرة ملعوبة لكن مقطوعة، جيدة العملية واللمسة الأخيرة اللي كانت من أحمد آدم اللي حاول الدخول لوسط الميدان، يلعب كرة واللمسة، هذه العملية الأخيرة والمحاولة الضغط كان من جونيور. كرة ترجع مرة أخرى مجددا لأهلي شندي من خلال هذه الكرة والمحاولة مع ياسر، سحب الهدف الوحيد إلى حد الآن. كرة واللمسة تخرج من علاء الدين يوسف إلى التماس يعود لأهلي شندي. الكرة من ياسين يوسف في العملية الأخيرة وكادت تكلف باهظا فريق الأهلي شندي بعد ما لمست الكرة في عاطف خالد، كان إرجاع الكرة بكيفية خاطئة. لمسة من إبراهيم محمد لكن التصويبة كانت ضعيفة التصويبة بالنسبة لإبراهيم محمد اللي كان سحب الاسيست بالنسبة للهدف الأول إلى حد الآن. الأهلي شندي مع المدرب المعروف الفاتح النقر، المدرب الخامس هذا الموسم معوض البوسني فاروق خليلوفيتش بعد التونسي الأسعد معمر اللي خسر أول مباراتين وانسحب، ثم حمد كمال وكذلك التونسي الثاني لطفي السليمي والبوسني فاروق خليلوفيتش. الفاتح النقر درب سابقا أهلي شندي
سنة 2014 ودرب كذلك الهلال والخرطوم الوطني وأهلي مدني. كرة ملعوبة لأهلي شندي مرة أخرى. إبراهيم محمد التصويبة لكن بعيدة التصويبة من إبراهيم محمد. خطير فريق أهلي شندي على مستوى نسج الكرات والعمليات الهجومية على الطائر. صوب إبراهيم محمد لكن الكرة كانت بعيدة الكرة والركلة مرمى تعود لجمال سالم. نسق المباراة للأمانة إلى حد الآن بداية بطيئة للفريقين. كرة ولمسة طويلة في وسط الميدان على مستوى الدائرة المركزية تعود من سيف مساوي. طويلة الكرة الاستلام من رمضان عجب يلعب كرة للقدام لكن التدخل كان من فارس عبد الله يرتكب الفاول على مهاجم المريخ. كرة في وسط الميدان تعود عديدة هي المخالفات مع البداية إلى حد الآن هذه العملية واللقطة الأخيرة بالصور البطيئة والحكم الرشيد محمد الخير كان قريب من العملية. تنفيذ الفاول سيكون من الظهير الأيمن رمضان عجب يلعب كرة لمسة في منطقة الجزاء. تدخل من فارس عبد الله. كرة تعود مرة أخرى لبوجبا يلعب كرة واللمسة الطويلة البحث عن ياسر لكن خروج الحارس جمال سالم الحارس الأوغندي. اللمسة قصيرة لأمير كمال. أمير كرة قدام. أمير يلعب لمسة. أمير الكابيتان بالنسبة لفريق المريخ يلعب كرة ولمسة في الوسط لولي الدين خضر إلى إبراهيم محمد. إبراهيم يحاول يمر ويعدي لكن التغطية كانت جيدة في المحاولة الأخيرة من عاطف خالد. ترجع الكرة مرة أخرى الخطأ من أحمد آدم والكرة لإبراهيم محمد نشيط إلى حد الآن مع بداية المباراة. اللاعب الرواق الأيمن إبراهيم محمد شكل خطورة على دفاع المريخ. يلعب كرة ولي الدين خضر أو بوجبا إلى فارس عبد الله على الباك يسار. فارس عبد الله يقدم بالكرة يربح بعض الأمتار يتجاوز خط منتصف الميدان يرفع كرة يسارية عرضية طويلة إلى ياسر من جهة اليمين. يمر ياسر يدخل المنطقة ممكن الإمكانية الهدف الثاني. يحاول الهجمة لا زالت لأهلي شندي. التدخل من الدفاع مرة أخرى. كرة ملعوبة أهلي شندي على مستوى التنشيط الهجومي خاصة على مستوى الاستحواذ على الكرة أفضل إلى حد الآن من المريخ في بداية المباراة. كرة واللمسة من عاطف خالد ترجع مرة أخرى لرمضان عجب على مستوى اليمين. كرة أخرى الحركية كانت كبيرة من جونيور في هذه الكرة واللمسة إلى فارس عبد الله. جونيور مرة أخرى يحاول يلعب الكرة. تصويبة قوية لكن الكرة كانت بعيدة الكرة في التصويبة الأخيرة من جونيور في المحاولة. 17 مباراة كما ذكرت بين الزعيم والنمور. 14 بالدوري 2 بكأس الكونفدرالية الأفريقية 2012 في مباراة بين الذهاب والإياب. الفوز كان للمريخ 3-0 بمجموع المباراتين ومباراة واحدة كانت بالكأس المحلية. تقريبا بلغة النسب 71% نسبة فوز المريخ 23% لأهلي شندي و6% لحالة القاطع والمقطوع التعادل. المباراة الأولى بين الفريقين الدورة الأولى لبطولة الدوري الممتاز موسم 2011 3-0 للمريخ في ملعب القلعة الحمراء. أهداف أحمد الباشا مصعب عمر وهيثم تنبل واحمد الباشا كان هو صاحب الهدف في المواجهات المباشره. اخر هدف سجله احمد التش الهدف الثالث في اخر مباراه بالدوري منذ شهر تقريبا. 3 أهداف مقابل 1. كره تعود مجددا لاهلي شندي تقريبا 21 دقيقه لعب منذ بدايه المباراه ولا يزال التقدم لفريق الازرق والابيض. اهلي شندي بهدف المهاجم راس الحربه ياسر مزمل. ترجع الكره من ضربة مرمى. لمسة كانت بالكعب. العملية الفنية الأخيرة والضربة الستة أمتار تعود لجمال سالم. صعوبات كبيرة لفريق المريخ إلى حد الآن على مستوى إيجاد التوازن وعودة الثقة خاصة بالنسبة للاعبين. ليس بالسهل أن فريق يخسر دوري في آخر مباراة أمام الغريم والشقيق العدو الهلال في دربي كان كبير كان مثير. ولو أن الهلال يعني لم يقدم مباراة كبيرة ونقاط استفهام عديدة حول مردود المريخ في آخر مباراة والمباراة اللي علق عليها أحباء وأنصار المريخ أمال كبيرة. لكن في الأخير خسر
الحوار وخسر الرهان والكارت الأصفر بالنسبة لجونيور. هذه دكة الاحتياط بالنسبة للاعبي المريخ، والأسماء الاحتياطية بالنسبة لمحمد موسى، منجد النيل، علي جعفر، محمد المصطفى، صالح العجب، أحمد ظفر، والراجع عبد العاطي. بالنسبة لاحتياطيي الأهلي شندي بجهة محجوب، محمد حمودة، صدق حسن، محمد معظم، خطاب فيصل، وأيمن عبد الرحمن. الأسماء الاحتياطية لفريق أهلي شندي وكذلك المريخ السوداني. تعود الكرة مجددا، كرة في الوسط، المحاولة من جونيور، لكن التغطية كانت موجودة من رمضان عجب. يلعب كرة طويلة، فارس عبد الله ياخذ الكرة مرة أخرى في دفاع الأهلي. كرة طويلة تعود مجددا في وسط الميدان. اللمسة كانت قصيرة، المحاولة للبحث عن جونيور وكذلك ياسر، لكن لحد الآن المباراة بنسق فني لحد الآن، يعني دون المتوسط لا أكثر لا أقل. أمير كمال، لمسة لرمضان عجب، يطول الكرة في وسط الميدان. المحاولة لا تزال للمريخ من خلال هذا التقدم بالكرة، لمسة إلى جهة اليسار إلى أحمد آدم. أحمد آدم صعوبة كبيرة على مستوى بناء الهجمة بهذه الأرضية الثقيلة وهذه الأرضية الصعبة بالنسبة للاعبين لديهم إمكانات فنية ومهارات كبيرة. كرة مرة أخرى تعود لعاطف خالد. عاطف خالد يلعب التماس إلى أحمد آدم. عاطف خالد مرة أخرى التماس والكرة واللمسة تعود لفريق المريخ في وسط الميدان. بوجبا يحاول التغطية، لكن الكرة تعود مجددا لأحمد الهاشم. أحمد الهاشم، تعود الكرة مرة أخرى، ما زالت الكرة والمحاولة بالنسبة للمريخ. اللمسة إلى جهة اليسار، أحمد آدم يحاول رفع الكرة، التوزيع لكن تخرج ويستفيد من الركنية. فريق المريخ يعود في المباراة. فريق المريخ يؤشر عن أنيابه في هذه اللحظات. محمد عبد الرحمن، اللمسة الأخيرة ال1-2 مع مدافع أهلي شندي، لكن العملية الفنية من أحمد هاشم تبقي الكرة والاستحواذ للمريخ. يتوقف اللاعب لفسح المجال لإسعاف لعب الأهلي شندي. هذه فكرة أخرى مرة أخرى مخرج المباراة يتجول، وأكيد واضحة الملامح بالنسبة للاعبي المريخ. التأثر الكبير كما ذكرت، عملية فنية كانت من التكت من أحمد هاشم صانع الألعاب بالنسبة للزعيم. التعادل الوحيد بتاريخ 18 مارس 2014 بالدوري الممتاز كان انتهى بنتيجة 1-1. هذا ولي الدين خضر متوسط الميدان بالنسبة لفريق أهلي شندي. عديد العروض، متميز، موسم كان كبير بالنسبة لبوجبا كما يحلو لجماهير الأهلي وعشاق الكرة السودانية تسمية هذا اللاعب. كرة من الركنية لأحمد آدم على مستوى أو على يمين الحارس ياسين يوسف. أحمد آدم بالتخصص في تنفيذ مثل هذه الكرة الثابتة، يلعب كرة ركنية في المنطقة على مستوى القائم الأول، لكن تعود لفريق الأهلي. المحاولة من جونيور، يحاول يعكس الهجمة في المان تو مان، يحاول يهرب جونيور يعدي، لكن التغطية كانت جيدة من دفاع المريخ من علاء الدين يوسف في المحاولة الأخيرة، والكرة تخرج للتماس. 25 دقيقة لعب إلى حد الآن في هذا الشوط الأول، ولا يزال التقدم الآن إلى حد الآن لنادي الأهلي الشندي بهدف مقابل 0. تعليمات المدرب الفاتح النقر بالنسبة لأهلي شندي. مباراة تكتيكية بين المدربين، بين محمد موسى والفاتح النقر. لحد الآن التفوق والتقدم للفاتح النقر بعد افتتاح ياسر مزمل النتيجة منذ الدقيقة 5 تقريبا. كرة ملعوبة مرة أخرى، هذا الخطأ والفاول لأهلي شندي. يعود بوجبا للميدان ويعود للمشاركة وإكمال فترات المباراة. أمامنا على الشاشة بوجبا من اللاعبين المتميزين في وسط الميدان لأهلي شندي. كرة تلعب واللمسة كانت من الطيب عبد الرزاق، الطيب إلى فارس عبد الله. فارس عبد الله كرة بينية إلى الأمام، المحاولة للبحث عن ياسر، لكن الكرة السهلة للحارس
جمال سالم دون فرص تذكر الى حد الان. ننتظر اكثر ارتفاع لنسق المباراه، تاثير كبير واضح على المستوى النفساني بالنسبه للاعبي المريخ، يحاول استغلاله لاعبي فريق اهلي شندي من خلال هذه الكره والمحاوله لجونيور، لكن التدخل مره اخرى من امير كمال يقدم في مباراه دفاعيه الى حد الان على مستوى عال. امير كمال في المحور مع صالح نمر على التغطيه في الكره الاخيره، يعرف مدى خطوره وسرعه جونيور وكذلك ياسر وابراهيم محمد. التنفيذ من خلال التماس لفتحي ابراهيم، فتحي ابراهيم يلعب تماس طويل في المنطقه، التدخل بالراس، تعود الكره اللمسه والمحاوله ابراهيم محمد، كره مرفوعه لكن مره اخرى ترجع من جديد المحاوله من اجل عكس الهجمه، والحارس ياسين يوسف يرجع الكره في وسط الميدان. الاستقبال كان من علاء الدين يوسف الى فارس عبد الله، فارس عبد الله يلعب كره مع محمد عبد الرحمن الليبي، محمد عبد الرحمن فارس عبد الله، 1-2 الثالثوين للاعب المريخ علاء الدين يوسف رمضان عجب، والكره تخرج للتماس، التماس مره اخرى للاحمر الوهاج للزعيم، كره في الوسط مقطوعه مره اخرى، الهجمه والمحاوله، الكره قد تكون خطيره بالنسبه له شد التصويبه، لكن الكره سهله للحارس جمال سالم، بحث عن التصويب من مسافه بعيده لكن الكرة كانت خفيفة سهلة للحارس جمال سالم. كرة أخرى تعود مجددا بالنسبة للمريخ، المحاولة من أجل المرور لكن حكم المباراة الرشيد محمد الخير لا يعلن عن الفاول والمخالفة، واحتجاجات من لاعبي المريخ على عدم الإعلان عن المخالفة بالنسبة للزعيم لخالد النعسان معوض بكري المدينة في هذه المباراة. هذا النعسان مع ولي الدين خضر في الكرة الأخيرة، وكذلك التكلينج الأخير من سيف مساوي. كرة تعود مجددا إلى حد الآن دفاع أهلي شندي ماسك بزمام الأمور وضاغط على مفاتيح اللعب، مش مخلي المساحات والمسافات بعيدة عن بعضها بالنسبة لمهاجمي المريخ. كرة ولمسة من ياسر إبراهيم محمد، وتعود الكرة مرة أخرى. المميز في مباريات الزعيم والنمور ولا مباراة انتهت بالأصفار، دائما يا غالب يا مغلوب بنسبة 99%. الفرجة مضمونة بالأهداف الحاضرة، 35 في المجموعة العام، 26 للمريخ و9 لأهلي شندي. اليوم سجل الهدف رقم 36 والعاشر بالنسبة لأهلي شندي بأقدام ياسر. أعرض سكور للمريخ كان 4 أهداف مقابل 1 سنة 2015. وأهلي شندي هجوميا أمام الزعيم يعرف صعوبات كبيرة في التسجيل، سجل في 8 مباريات فقط من مجموع 17، 9 أخرى عجز فيها النمور عن التسجيل والتهديف. أهلي شندي أكثر مباراة سجل فيها أهداف ذهاب الموسم الحالي، المباراة الوحيدة اللي توصل فيها للتهديف وضرب مرمى المريخ في مناسبتين بهدفين مقابل 1. انتهت المباراة، كرة ملعوبة وسهلة كانت للحارس ياسين يوسف. طويلة من ياسين يوسف مباشرة إلى حارس المريخ جمال سالم. تعود لمسة لآدم أحمد لكن الكرة ترويض كان خاطئ من آدم أحمد، والكرة تخرج للتماس. التماس يعود لأهلي شندي شوط أول. إلى حد الآن مستواه الفني ضعيف بين المريخ وأهلي شندي، ننتظر ونترقب إن شاء الله يرتفع أكثر النسق بالنسبة لهذه المباراة للتمتع أكثر بهذا الحوار. مباراة كبيرة برهان كبير التأهل للدور النهائي بالنسبة لكأس السودان. فارس عبد الله ممتاز الكرة والمراوغة، المحاولة مع جونيور. فارس عبد الله مرة أخرى، ماذا يفعل فارس عبد الله؟ التمرير لياسر من جهة اليمين، يصوب قال لا تصويبة، والتصدي كان من جمال سالم. التصدي كان من جمال سالم، لكن كانت هناك رفع راية قبل هذا من المساعد الاول للمباراه، لكن فارس عبد الله يخرج من الدفاع يعمل اسيست لياسر مزمل. التصدي كان من الحارس جمال سالم، لكن قبل هذا
مساعد الحكم رشيد محمد الخير. المساعد الاول عبد الجبار محمد رفع الرايه، وقع في مصيدة التسلل مهاجم اهلي شندي. كانت خطيره هذه الكره والمحاوله لاهلي شندي من اجل تسجيل الهدف الثاني وتضعيف النتيجه بالنسبه لاهلي شندي. الاخطر الى حد الان والافضل مع بدايه المباراه. المريخ تقريبا خارج الموضوع في مباراة اليوم، واضح كثيرا ومتأثر بنتيجة خسارة الدوري الممتاز أمام الهلال، لكن المريخ قادر على الاستفاقة في أي لحظة. يعني الكبار قادرون على العودة في المباراة ولديهم الإمكانات اللازمة خاصة على المستوى الفني. بكرة ولمسة مرة أخرى من ياسر يحاول رفع الكرة، لكن كانت للحارس جمال سالم خطورة كبيرة اليوم لإبراهيم محمد ياسر مزمل وكذلك الإيفواري جونيور ماكابي. ومن الخلف يأتي كل من ولي الدين خضر وفارس عبد الله وسيف مساوي، والكرة تعود من مخالفة بالنسبة للمريخ. على فكرة الرباعي الذي سيمثل السودان السنة القادمة في المسابقات القارية، الهلال والمريخ في دوري ابطال افريقيا، وهلال الابيض واهلي شندي في كاس الكونفدراليه. هذا الرباعي المتاهل للمربع الذهبي بالنسبه لكاس السودان بكره من احمد التش. يحاول رفع الكره لكن ملعوبه كانت طويله خارج الميدان. هذه الكره الاخيره واللمسه والمحاوله من خلال هذه التوزيعه لكن كانت خارج الميدان. تعود ركله مرمى بالنسبه لاهلي شندي يستفيد من تماس. اذكر انه اخر تتويج للمريخ بالكاس كان سنه 2015 اللقب 24. المريخ خاض الدور النهائي للأميرة السودانية في 50 مناسبة، 24 كللت بالنجاح والتتويج و26 نهائي كان فاشل اكتفى فيها الزعيم بالوصافة. بكرة ومحاولة لأهلي شندي ما زالت الخطورة يرفع الكرة على القائم الثاني لكن مرة أخرى تعود لفريق المريخ. المريخ اللي عنده ريكورد التتويج بكأس السودان 4 مرات متتالية في 3 مناسبات، 83 84 85 86 2005 2006 2007 2008 و2012 2013 2014 و2015. الركنية لأهلي شندي يذهب للتنفيذ ولي الدين خضر. 10 دقائق في زمان الشوط الأول لنهاية هذا الجزء من الحوار الخاص بالدور نصف النهائي الأول بالنسبة لكأس السودان. وكرة من ولي الدين خضر على مستوى التنفيذ. الركنية يترقب بوجبا يذهب للتنفيذ. يتراجع الحكم المباراة ماذا يقول؟ عملية إسقاط للكرة. لم أفهم يعني قرار الحكم الرشيد محمد الخير في مناسبة أولى، يعني قرر الركنية لفريق أهلي شندي، ثم بعد التشاور مع المساعد الأول قرر إعادة واستئناف اللعب من خلال عملية إسقاط كرة تعود. المهم يستأنف اللعب للمريخ. كرة واللمسة الاستلام في وسط الميدان من علاء الدين يوسف. علاء الدين يوسف يلعب كرة اللمسة الباس القصير لأحمد آدم يحاول يدخل بالكرة في وسط الميدان. عاطف خالد لكن بعيد. محمد عبد الرحمن هداف الدوري السوداني بامتياز الغربال ب 22 هدف، الهدف التاريخي بالنسبة للمريخ بالدوري في موسم واحد بعد أن حتم رقم أهداف فيصل العجب وهيثم تنبر وكيليتشي ب 21 هدف. هداف الموسم المنقذي النيجيري السوداني كيليتشي مع أهلي شندي ب 38 هدف. كيليتشي المهاجم الحالي للمريخ والغائب عن مباراة اليوم، وهو أول لاعب بالدوري الممتاز السوداني يتحصل على لقب الهدافين ب3 قمصان مختلفة مع 3 أندية. 2007 مع الهلال ب20 هدف، 2009 مع المريخ ب21 هدف، و2016 مع أهلي شندي ب38 هدف. ترجع الكرة للمريخ بكرة ولمسة
من رمضان عجب إلى أمير كمال. أمير كمال الجمهور الحاضر هنا بملعب شندي جاء للفرجة ولا للتشجيع، يعني جمهور قاعد يتفرج في المباراة جالس إلى حد الآن. وبهذا النسق البطيء لمسة من ياسر، فنية كبيرة للمهاجم الهداف ياسر يحاول المرور. ياسر إمكانات فنية كبيرة، مراوغة، يعمل الشو، يصنع الفرجة في ملعب شندي بهذه الكرة. سحب الهدف منذ الدقيقة الخامسة بالنسبة للأهلي المخالفة. كان قريب من العملية الحكم رشيد محمد الخير. وياسر عنده ياسر إمكانيات برشا، إمكانات فنية. هذا المهاجم مصدر الخطورة والقلق على الدفاع. فارس عبد الله واحد من بين أبرز اللاعبين في المباراة اليوم، يرفع الكرة طويلة ياسر، الرأسية، التمهيد، جول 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 جول. إبراهيم محمد يسجل الثاني، والمريخ يعاني بالثاني. المريخ يضرب بالثاني إبراهيم محمد. اللمسة، أوه، فرحة كبيرة بالنسبة لجمهور أهلي شندي من أجل التواجد في الدور النهائي لكأس السودان. فرحة كبيرة والشوط مثالي لحد الآن ونجاعة. هي العملية، الاستلام، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام على الترويض بالصدر من ياسر مزمل. كورة ولا أحلى، والتصويبة ولا أروع. كانت أرضية مباغتة مخادعة من إبراهيم محمد للحارس جمال سالم، بعد كورة كانت مليمترية عرضية على مستوى التوسيع من فارس عبد الله. ثلاثية، الواحد اثنين ثلاثة، الوان تو ثري، والكورة في الشبكة من إبراهيم محمد. الهدف الثاني 2-0. صعوبة كبيرة للمريخ في هذا الشوط الأول ب2-0. يعود لحجرات الملابس بعد تقريبا 7 دقائق. ننتظر كيف ستكون ردة الفعل للمريخ، للزعيم أهلي الشندي. أكثر واقعية إلى حد الآن في هذه الفترة الأولى. كرة من أحمد آدم، ممكن يرجع في المباراة. المريخ يرفع الكرة لكن كرة تخرج للركنية. قد يرتفع نسق المباراة، ما عاد عنده ما يخسر. فريق المريخ سيلعب الكل في الكل، واقعية كبيرة ونجاعة بالنسبة لأهلي شندي. بالبوكسينج يخرج ياسين يوسف، يرفع الكرة أحمد آدم مرة أخرى. المريخ ما زال في الهجوم لكن تعود مجددا لأهلي شندي. يحاول يضرب بالثالث ويستغل صعود لاعبي المريخ وعدم التوازن في المنظومة الدفاعية. كرة واللمسة، المحاولة، مصدر الخطورة اليوم الثنائي اللي يقلق في راحة المدافعين للمريخ، كل من ياسر وكذلك إبراهيم محمد. أصحاب الثنائية. ترجع الكرة من ولي الدين خضر، يلعب لمسة طويلة للجونيور، لكن التغطية موجودة من أمير كمال. للمباراة الثانية على التوالي فريق المريخ يقبل وتدخل شباكه كرتان بعد ثنائية الهلال في نهاية الدوري في الفاينل، وكذلك اليوم في دور نصف النهائي للكأس أمام أهلي شندي. والمباراة لا تزال طويلة في شوط ثاني. أكيد قد نشاهد وجه آخر للمريخ وقد لا نشاهد. أكيد معطى ومؤشر للعودة، باعتبار أنه تأثر واضح جدا بالنسبة لفريق المريخ، خاصة على المستوى المعنوي وعلى المستوى النفساني. وكأني باللاعبين يعني هناك رمي للمنديل وتأثر واستسلام بعد خسارة الدوري. المهم ننتظر كيف ستكون هذه العودة في المباراة وفي الحوار بمساندة من جماهير أهلي شندي هنا في هذا الملعب الذي يتسع تقريبا ل 5000 متفرج. الأهلي لحد الآن يقدم في عرض جيد خاصة على مستوى النتيجة، وكما هو معلوم تقريبا في كل أنحاء العالم مباريات الكأس تتربح وما تتلعبش، لكن اليوم فريق أهلي شندي قاعد يلعب أفضل وخير وأحسن من فريق المريخ بهذه المساندة الجماهيرية. الفرحة الكبرى بالنسبة لجمهور الأهلي شندي. الحيرة بادية على السماني الساوي أكيد جدا، عدم الرضا على هذا المردود وعلى كذلك هذه النتيجة. الكرة كما كنتم تشاهدون، هذا إبراهيم محمد من خلال عمل الهدف الأول الاسيست
بعد كرة كانت ضايعة من جونيور، وياسر هو الذي سجل الهدف الأول. ياسر المزمل يعني مهد إبراهيم لياسر في الهدف الأول، ثم ياسر أعاد الهدية لإبراهيم محمد في كرة الهدف الثاني. هي العملية، الكرة ياسر يمهد، الاسيست كان بالصدر، الترويض كان جيد، عملية كانت ممتازة مخدومة مليح، برشا خدمة في هذا الهدف الثاني بالنسبة لإبراهيم محمد على طريقته الخاصة يحتفل بالهدف الثاني. كرة ملعوبة مرة أخرى من رمضان، عجب الكرة والمحاولة للمريخ، ممكن لو يسجل المريخ هدف قبل نهاية الشوط الأول في شوط ثاني يكون مثير جدا. المريخ من خلال رمضان عجب يلعب كرة واللمسة إلى التش على اليمين، لكن الكرة كانت مقطوعة، اللمسة كانت من محمد عبد الرحمن، ترجع في وسط الميدان. المباراة بنسق آخر في اللحظات والدقائق الأخيرة لهذا الشوط الأول. كرة ملعوبة من علاء الدين يوسف يلعب في وسط الميدان، اللمسة والكرة لعاطف خالد، عاطف خالد كرة بينية لكن غير ناجحة. محمد عبد الرحمن يصوب كرة، محمد عبد الرحمن لكن كانت غير مؤثرة بعيدة، الاستلام جيد كان على الدار. كيف جاءت الكرة من محمد عبد الرحمن هداف الدوري الغربال ميدو في الكرة والعملية الأخيرة حاول من أجل عودة الأمل بالنسبة للمريخ في الدقائق الأخيرة في هذا الشوط الأول. عودة الكرة من ركلة مرمى للطيب عبد الرزاق، الطيب والمردود طيب إلى حد الآن لأهلي شندي، يرفع الكرة طويلة، فارس عبد الله ما شاء الله عليه، ما شاء الله عليه فارس عبد الله، هذا الولد إمكانات كبيرة لفارس. التوزيعة كانت مليمترية بالاختصاص بالتخصص على مقاس ياسر المزمل قبل أن يسجل إبراهيم محمد. فارس عبد الله يرفع الكرة، واحد من بين الفرسان لأهلي شندي في وسط الميدان، كرة ملعوبة لكن التدخل مرة أخرى من وسط ميدان المريخ، كرة عكسية من إبراهيم محمد، حاول يعكس ياسر مرة أخرى، ياسر يحاول يمر ويعدي، يعمل ياسر لمسة كانت بخارج الساق اليمنى لكن كانت لدفاع المريخ، الخروج بالكرة من عاطف خالد لكن الكرة خاطئة مرة أخرى إلى إبراهيم محمد. الكرة الطويلة التغطية كانت من أمير كمال، وإبراهيم مرة أخرى يحاول ياخذ الكرة توزيعة على القائمة الثاني، كاد تكون فرصة لتحقيق الهدف الثالث. ممكن الكرة بتاع الكاو بالنسبة لأهلي شندي. تعود الكرة في وسط الميدان مجددا، كرة طويلة للمريخ، التغطية موجودة من أمجد إسماعيل والتش في وسط الميدان. كرة يعود ولي الدين خضر للتغطية، يرجع من جديد لفارس عبد الله. فارس عبد الله ننتظر الوقت البديل من الحكم الرشيد محمد الخير، لكن الاوف سايد وقع في مصيدة التسلل بقرار من مساعد الحكم الاول. هذه الكرة والعملية الريبلي، لا الفاول كان هناك، لم تكن هناك عملية تسلل في المحاولة الأخيرة، واضحة كانت الصورة البطيئة. بوجبا يرفع الكرة طويلة إلى ياسر المزمل، مرة أخرى التغطية من أمير كمال والكرة تخرج. ركلة مرمى بالنسبة للمريخ، شوط أول بالنسبة للمريخ للنسيان، بيتقدم الأهلي بهدفين مقابل 0. 3 دقائق وقت بديل يضيفهم حكم المباراة الرشيد محمد الخير مع إصابة المهاجم ياسر في الكرة والعملية الأخيرة. السلامات بالنسبة لياسر، وتقريبا ياسر لوحده ان شاء الله يكون سليم معافى. في اللقطة الأخيرة السقوط على مستوى الرأس بعد ما فقد التوازن متاعه على المهاجم الهداف بهذه الكيفية. سجل ياسر الهدف الأول منذ بداية المباراة في الدقيقة 5 قبل التسجيل والعودة بالهدف الثاني لإبراهيم محمد في الدقيقة 38 على طريقة البرتغالي كريستيانو رونالدو. يحتفل ياسر مزمل بالكرة الأخيرة وجاء من حضور الجماهير في ملعب شندي. الكرة مصدر سعادة للجميع هنا بالسودان، الفوز يسعد العشاق والخسارة تسعد الخصوم
السودان تتنفس كرة وعشق للفرق لا حدود له. ترجع الكرة مرة أخرى للمريخ، على الكرة من رمضان عجب، حاول رفع الكرة في وسط الميدان على التغطية من إبراهيم محمد. كرة تعود للمريخ مرة أخرى من أحمد آدم. أحمد آدم كرة يرجع بها إلى الخلف إلى أحمد الهاشم. أحمد الهاشم في وسط الميدان مع عاطف خالد، يلعب كرة مع علاء يوسف. علاء إلى أحمد آدم. أحمد آدم كرة أخرى كانت في الوسط على يوسف من جديد، لعب الارتكاز متوسط الميدان الدفاعي. كرة خلفية إلى أمير كمال. أمير كمال إلى صلاح نمر. صلاح نمر يحاول التقدم. صلاح واستغلال بعض المساحات في وسط الميدان بالنسبة لأهلي شندي المتكتل جيدا. منظومة دفاعية إلى حد الآن دون خطورة على مرمى الحارس ياسين يوسف. تعود مرة أخرى الكرة من جديد إلى أحمد آدم. أحمد آدم العملية والفرصة للمريخ ما زالت متواصلة بكرة إلى عاطف خالد. عاطف خالد لمسة والكرة والمحاولة والتدخل من محمد عبد الرحمن الليبي. كرة الرأسية عاطف خالد والرشيد محمد الخير. قاضي المباراة الفاول تحت أنظاره كان قريب من العملية. الصعود كان واضح من عاطف خالد على سيف مساوي في الكرة الأخيرة. يستهلك بعض الثواني ياسين يوسف حارس أهلي شندي آخر كرة تقريبا في هذا الشوط الأول قبل العودة لحجرات الملابس. شوط أول فنيا كان أقل من المتوسط، واكيد اكثر معطيات مع ثنائي التحليل مجاهد احمد ومحمد علي بعد قليل في الاستوديو التحليلي مع زميلي المهدي الراضي. كره تعود مجددا لاهلي الشندي. خلاص انتهت الدقائق البديله الثلاث التي اضافها الرشيد محمد الخير بكره من رمضان عجب مع ارتفاع عدد الجماهير في ملعب شندي. هنا نهايه الشوط الاول بتقدم اهلي شندي على المريخ بهدفين ل0. اهداف ياسر مزمل وابراهيم محمد بهذه الكيفيه والطريقه. سجل الهدف الاول ياسر منذ الدقيقه الخامسه وثم اضاف الهدف الثاني، سحب الاسيست بالنسبه للهدف الاول. ابراهيم محمد لك الكلمة صديقي وزميلي العزيز المهدي الراضي للاستوديو التحليلي مع مجاهد أحمد ومحمد علي، في انتظار إن شاء الله عودة لنا مع انطلاق الشوط الثاني. زميلي العزيز المهدي الراضي، انطلاق الفترة الثانية من مباراة أهلي شندي والمريخ. بنتيجة الشوط الأول تقدم الأهلي بهدفين مقابل 0. أهداف كل من ياسر مزمل وإبراهيم محمد ومحمد موسى. مدرب المريخ يقوم بأول تغيير في المباراة بإقحام السماني الساوي في الخط الأمامي مكان محمد عبد الرحمن. اول تغيير مركز بمركز تقريبا، باعتبار انه محمد عبد الرحمن كان تقريبا خارج نطاق الخدمه في الشوط الاول، وكذلك كان في المباراه الماضيه امام الهلال في الدور النهائي بالنسبه للبطوله للدوري في اخر الجولات. كره تعود مجددا لفارس عبد الله، نفس الاسماء بالنسبه للفاتح النقر ياسين يوسف، الطيب عبد الرزاق، محمد عبد الرحمن الليبي، فتحي ابراهيم، امجد اسماعيل، سيف مساوي، ولي الدين خضر، بوكبا، فارس عبد الله، ياسر مزمل جونيور وابراهيم محمد. بالنسبة للمريخ ومحمد موسى، جمال سالم، رمضان عجب، صلاح نمر، علي الدين يوسف، أحمد آدم، أمير كمال، عاطف خالد، أحمد التش، أحمد الهاشم، خالد النعسان، وكما ذكرت السماني الساوي مكان محمد عبد الرحمن. كرة تعود من رمضان عجب، لمسة كانت قصيرة لصلاح نمر. نمر يرفع الكرة طويلة، أكيد فترة ثانية ستكون أفضل من الفترة الأولى خاصة من جانب المريخ الذي يرنو لتحقيق هدف التعادل. العودة في النتيجة قبل التعادل أكيد يعني من خلال تذليل الفارق ثم التعديل، لكن أكيد فريق أهلي شندي بهذه النتيجة وبهذا التقدم الآني المطمئن نوعا ما، لكن المستحيل ليس مريخ للزعيم كما يأمل جمهور الأحمر الوهج. كرة ملعوبة في وسط الميدان، اللمسة القصيرة والمحاولة من أحمد التش، لكن ترجع
مجددا لخالد النعسان. كرة الطويلة، التدخل والمحاولة بين محمد عبد الرحمن وكذلك عاطف خالد. الثنائي بالنسبة للتغطية الدفاعية لفريق أهلي شندي واضح العملية، واضح التعليمات بالنسبة للمدرب فتح النقر. تعود الكرة مرة أخرى لولي الدين خضر. بوجبا اللمسة القصيرة محمد عبد الرحمن، لكن الكرة كانت بعيدة تخرج. تعود من تماس. أذكر أنه تقريبا 7 أندية فقط متوجة بالكأس السودانية. المريخ ب 24 كأس، الهلال 8 مرات، الموردة ب5، ثم 4 أندية متوجة فقط بنسخة واحدة أو وحيدة بالنسبة لهذه الأميرة. الأهلي أو فريق وادي مدني، نادي النيل الخرطوم، نادي حي العرب، وكذلك نادي الاتحاد وادي مدني. تعود الكرة مرة أخرى من تماس لفريق أهلي شندي. فارس عبد الله هو الذي سيتولى تنفيذ التماس. تقريبا ال5 دقائق الأولى إلى حد الآن منذ بداية الفترة الثانية. كرة طويلة من فارس، لمسة لكن كانت بعيدة على الإيفواري جونيور. تعود في وسط الميدان، المحاولة من علاء الدين يوسف، اللمسة البينية إلى المهاجم والمحاولة للمريخ لكن كانت خاطئة من عاطف خالد في وسط الميدان. تعود الكرة لمحمد عبد الرحمن، يقطع الكرة مجددا علاء الدين يوسف. كرة واللمسة إلى رمضان عشب. رمضان ماذا يفعل بالكرة؟ رمضان يرجع مجددا إلى علاء الدين يوسف. علاء يرفع الكرة، اللمسة كانت طويلة، البحث عن السماني الساوي لكن بعيد كان على الكرة والعملية الهجومية لفريق المريخ. اللمسة بالراس من أمير كمال لكن بعيد على أحمد آدم. عديد الأمور إلى حد الآن الغير مفهومة بالنسبة للمريخ. اللمسة إبراهيم محمد، لمسات فنيات كبيرة يصنع الفرجة في شندي. لاعب رواق أيمن نشيط وفني ومهاري. كرة من بوجبا في وسط الميدان، السماني الساوي، الضغط على حمل الكرة. تعود مجددا بكرة ولمسة الأخيرة والفاول لدفاع المريخ من أحمد الدش في الكرة الأخيرة. هذه الكرة والعملية والمحاولة السماني الساوي. الكرة ولا أجمل المريخ، محاولة رفع الكرة في منطقة الجزاء لكن قصيرة. ترجع من جديد المحاولات للمريخ، لا تزال متواصلة. السماني الساوي مرة أخرى يجرح ويداوي في هجوم المريخ. ترجع مرة أخرى الكرة، الرفعة وتبديل اللعب إلى اليمين إلى رمضان عجب، يعمل لمسة كانت قصيرة. كرة والمحاولة لا تزال متواصلة بالنسبة للمريخ، لمسات قصيرة في وسط الميدان. يحاول الاقتراب لمناطق لشندي المتكتل دفاعيا. المنظومة إلى حد الآن تؤدي بشكل مثالي، بشكل جيد. كرة من جديد تعود للمريخ من جهة اليسار. أحمد آدم يحاول يرفع الكرة، الهجمة ما زالت محاولة متواصلة. عاطف خالد لكن الكرة تخرج للركنية للمريخ اللي حاول العودة في المباراة خاصة في الدقائق الأولى من الفترة الثانية. لو يسجل ممكن هدف في توقيت مبكر قادر المريخ على العودة، لكن أهلي شندي إلى حد الآن من خلال التمركز الدفاعي الجيد وخاصة تميز الحارس ياسين يوسف والخط الخلفي بلي طيب عبد الرزاق، محمد عبد الرحمن، فتحي إبراهيم وأمجد إسماعيل. كرة في البوكس ترجع مجددا للمريخ لكن كانت بعيدة، تخرج للتماس لأهلي شندي. نسق مشابه تقريبا بداية الفترة الثانية للفترة الأولى من هذا الدور نصف النهائي الأول بالنسبة لكأس السودان. 2-0 لأهلي شندي. المباراة الثانية انطلقت تقريبا منذ أكثر من 10 دقائق بين هلال العاصمة وهلال الأبيض، هلال قلعة شيكان، هلال التبلدي. كرة للركنية تخرج، كانت هناك دربكة في محور دفاع أهلي شندي في هذه الكرة. الركنية الثانية تقريبا في أقل من دقيقتين في زمن هذا الشوط الثاني، في 52 دقيقة لعب. كرة ملعوبة طويلة تخرج من دفاع أهلي شندي، حاول يضرب الهجمات السريعة لكن كانت بعيدة على جونيور. التماس للمريخ، 17 سنة الكأس انحسرت بين الجارين المريخ والهلال. آخر فريق توج بها غير هذا الثنائي هو نادي الموردة سنة 1999. كرة أخرى ملعوبة للسماني الساوي، السماني يلعب كرة واللمسة إلى أحمد آدم. أحمد آدم يحاول المرور والاختراق
يرجع أحمد آدم على مسات القصيرة، الكرة والرفعة على مستوى نقطة ضربة الجزاء سماني للصاوي، لكن يصعد الحارس ياسين يوسف بكل ثقة في النفس. ياسين يوسف يعطي الأمان لدفاع أهلي شندي، يأخذ هذه الكرة ترجع مباشرة، كرة طويلة يخسر الترويث المتوسط الميدان على ايفواري، كرة للمريخ. حكم المباراة الرشيد محمد الخير، ولا فاول يعود لنادي اهلي شندي والمريخ. احتجاجات كبيرة من الجماهير الحاضرة، هدى والحيرة بادية مرة أخرى على وجوه لاعبي ودكة الاحتياط الخاصة بنادي المريخ المنهزم والمتأخر في النتيجة بهدفين مقابل 0. كرة ملعوبة بسرعة من ناحية الطيب عبد الرزاق، تعود لأهلي شندي المحاولة الهجومية على عودة لأحمد آدم، لكن لا تزال الكرة في الميدان، ترجع مرة أخرى إلى بوجبا، إلى ولي الدين خضر، لكن التمريرة كانت خاطئة. كرات خاطئة في هذه اللحظات. السماني الساوي، السماني حاول مرور السماني دون روح المريخ في مباراة اليوم. تعود الكرة لولي الدين خضر، ولي الدين مع ياسر مزمل لمسة بالكعب، لكن كانت بعيدة الكرة على فارس عبد الله. كرة طويلة من جمال سالم، فارس عبد الله، كرة في وسط الميدان على الدين يوسف إلى رمضان عجب. رمضان يلقى الصعوبة في التوزيع، كرة ملعوبة إلى إبراهيم محمد، إبراهيم نجم المباراة اليوم، إبراهيم محمد، إبراهيم اللمسة والكرة إلى ياسر مزمل، ياسر لكن التغطية من صالح نمر مع ياسر المزمل، والكرة تخرج للتماس. إبراهيم محمد وياسر مزمل نجمي الأهلي شندي ونجمي المباراة إلى حد الآن أداء بإتقان، خاصة في الحالة الهجومية. إصابة ياسر المزمل سحب الهدف الأول في مباراة اليوم، المباراة التي تندرج في إطار دور نصف النهائي لكأس السودان، والمنقولة في المباشر على قنوات الكأس الرياضية. مشاهدينا الكرام في السودان، في الدوحة، وفي كامل الوطن العربي، أهلا وسهلا بكم مجددا في هذا النقل المباشر. هذه عملية إصابة ياسر المزمل، البوتور، الهداف في آلي شندي، الفريق الذي يحتفل بمرور 74 عام على تأسيسه هذه السنة، وتغيير بالنسبة للمدرب الفاتح النقر بالنسبة لتشكيلة أهلي شندي في المباراة. إمكانية خروج ياسر مزمل ننتظر أكيد، في انتظار الصورة من هو اللاعب الذي غادر بالنسبة لفريق أهلي شندي. تعود الكرة مرة أخرى للمريخ في محاولة من جديد، تعود لرمضان عجب. رمضان عجب يلعب الكرة واللمسة للحارس جمال سالم، يلعب كرة طويلة جمال سالم، الهجمة للتش، المحاولة للدخول السماني للساوي، سيسدد، لا، تصويبة قوية كانت المحاولة من عاطف خالد، لكن ترجع وتعود من جديد الكرة للمريخ. التغطية كانت من أمير كمال إلى الحارس جمال سالم. جمال، كرة لبوجبا، بوجبا يلعب كرة ولا لمسة على محاولة من أجل إضافة هدف ثالث بالنسبة لفريق الأهلي الشندي في المباراة، والاطمئنان أكثر على النتيجة. هذه المحاولة الأخيرة والتصويبة بالنسبة لفريق المريخ، وتعود الكرة من ركلة مرمى. خروج الكرة للتماس
تعود من السماني الساوي. السماني مرة أخرى لاعب آخر يصاب في أهلي شندي. إصابات عضلية مع نهاية الموسم في السودان أكيد إرهاق كبير، وخاصة على مستوى اللعب. تقريبا مباراة كل يومين إصابات عضلية بالجملة بالنسبة تقريبا لكل الفرق، لا بالخصوص بالنسبة لفريق أهلي شندي أو المريخ اللي يفقد خدمات التاج إبراهيم وكذلك بكري المدينة. واضح أن هناك تغيير كذلك بالنسبة لنادي أهلي الشندي، غير قادر على المواصلة. ننتظر اللاعب الذي سقط على أرضية الميدان تقريبا بعد 58 دقيقة لعب إلى حد الآن 2-0 هدف ياسر المزمل، وكذلك إبراهيم محمد إبراهيم منصور. هذه الكرة العملية، اللمسة، اللقطة الفنية، الاستعراض بالنسبة لإبراهيم النصور. إبراهيم محمد رجل المباراة مع ياسر مزمل اليوم أمام المريخ، واحدة من أفضل المباريات بالنسبة لنادي الأهلي الشندي اللي ينهى الدوري في المركز الرابع وضمن التأهل. هذا ياسر مزمل الذي غادر الميدان بسبب الإصابة، وكرة ملعوبة مرة أخرى لفريق المريخ من السماني الساوي في الوسط، يغير كليا اللعب إلى رمضان العجب. علاء الدين يوسف، علاء الدين يعود بالكرة واللمسة إلى الخلف إلى صالح نمر، لكن التمريرة كانت خاطئة. إبراهيم محمد الكرة والهجمة والتصويبة، التصويبة والمحاولة من جونيور الإيفواري. جونيور كاد يفعلها، كاد يحط الكرة في الشبكة من جونيور من مسافة كانت بعيدة، بحث عن المباغتة للحارس جمال سالم الإيفواري جونيور في هذه الكرة وبهذه العملية. وخطير فريق الأهلي الشندي، هناك مساحات في دفاعات المريخ في الفترة الثانية، وهذا طبيعي ووارد باعتبار أنه نادي المريخ سيتقدم للأمام من أجل تذليل الفرق، من أجل العودة في المباراة. كرة تعود، الفاول على رمضان عجب، لمسة والمحاولة والكرة والامتلاك والاستحواذ لنادي المريخ من السماني الساوي. أفضل المريخ في الفترة الثانية لكن دون نجاح إلى حد الآن. سيطرة كانت عقيمة في الوسط. كرة إبراهيم منصور، إبراهيم يلعب لمسة، كرة لكن مقطوعة من أمير كمال. يعود على الدين يوسف، يوسف مرة أخرى الكرة القصيرة بالنسبة للاعبي أهلي الشندي، لكن التغطية من علاء الدين يوسف مرة أخرى. علاء الدين يلعب الكرة واللمسة إلى أحمد آدم من جهة اليسار، يحاول باش يرفع في النسق لكن خضر ياخذ الكرة. بوجبا إلى فارس عبد الله، فارس اليوم أرضية الميدان شكلت قلق كبير بالنسبة للاعبي المريخ، خاصة صالح العجب سيأخذ مكانه في التشكيلة الأساسية بالنسبة لنادي المريخ مكان أحمد هاشم. صالح العجب، هل يصنع العجب فيما تبقى من وقت في هذه الفترة الثانية؟ تقريبا تجاوزنا الساعة، لعب بدقيقة بكرة للمريخ. لا تزال المحاولة، لا يزال من أجل المحافظة والتشبث بالأمل الأخير من أجل إدراك الدور النهائي للأميرة السودانية. الكرة ملعوبة، أتذكر أن الموسم الماضي كرة بالرأس خطيرة كانت على أهلي شندي الموسم الماضي. كذلك تغيير بالنسبة لمحمد معظم بالقميص رقم 17 في نادي أهلي شندي على الإصابة والتغيير الاضطراري بالنسبة للمدرب الفاتح النقر. تعود الكرة مجددا لنادي المريخ في وسط الميدان. على المحاولة والكرة واللمسة من أحمد آدم، ترجع من جديد كرة بينية. الحكم الرشيد محمد الخير والمخالفة للمريخ. سقبتي
وريتم المباراة إلى حد الآن التي لم ترتقي لآمال الطموحات بالنسبة لكل الجماهير. مباراة بها حسابات كثيرة، أهمية النتيجة رهانها التأهل للدور النهائي، ختام الموسم الرياضي بالسودان. كرة من جونيور، يحاول جونيور الإيفواري يرجع بالكرة، اللمسة القصيرة لمحمد معظم لكن يعود للتغطية صالح العجب. كرة ترجع للمريخ، اللمسة والكرة والمحاولة صالح، لكن التدخل كان موجود من محمد عبد الرحمن الليبي إلى ولي الدين خضر. ولي الدين كرة تهرب عليه إلى السماني الساوي. السماني المريخ يلعب، يحاول يسارع يقاتل من أجل تذليل الفارق. الكرة واللمسة الأخيرة كانت خاطئة، والفاول موجود لأهلي الشندي. أهلي اللي يحاول يخرج من هذه الدقائق بسلام. كرة إبراهيم محمد إبراهيم النسور، متألق إبراهيم اليوم، علامة كاملة مع جونيور وكذلك ياسر مزمل. 2-0. ياسين يوسف إصابة أخرى هذه المرة لحارس نادي أهلي الشندي. تقطعات كبيرة بالنسبة للمباراة، حيرة بالنسبة لمحمد موسى مدرب نادي المريخ، المدرب اللي عوض الإيطالي الفرنسي دييغو غارسيتو. أول مباراة بالدوري كان حقق فيها فوز كبير على الأهلي الخرطوم ب5 أهداف مقابل 0. المباراة اللي قدم فيها محمد موسى نفسه بشكل جيد ومميز لجماهير الزعيم في أول مهمة كمدرب أول على مستوى الدرجة الممتازة. محمد موسى أصغر مدرب يعني دخل لتاريخ المريخ بكونه أصغر المدربين اللي درب الزعيم. 19 مباراة في الدوري، 14 انتصار، 4 تعادلات وهزيمة. الهزيمة اللي خلت المريخ لا يتوج باللقب، والهلال يحافظ على الدوري الممتاز للمرة 14 في الخزينة. محمد موسى كلاعب كانت عنده تجربة سابقة في المريخ، وكذلك احترف اللعب في البطولة المغربية مع وداد كازابلانكا، الوداد البيضاوي. ياسين يوسف وإسعافات الحارس أهلي شندي المتقدم إلى حد الآن بهدفين مقابل 0 بعد مرور تقريبا 65 دقيقة لعب في المباراة. هل هو النهائي أعداد 51 للمريخ، أما الأول التاريخي بالنسبة لأهلي شندي المتأهل للمسابقة القارية كأس الكونفدرالية الموسم القادم. ولي الدين خضر في حديث في وسط الميدان، وهناك كارت أصفر. الرشيد محمد الخير حكم المباراة يشهر البطاقة الصفراء للحارس ياسين يوسف. ممكن في تقدير الحكم محمد الخير أن هناك إذاعة للوقت، وهذا تنبيه وإنذار أول. يعني في قادم الدقائق سيأخذ حذره كثيرا ياسين يوسف من أجل عدم إهدار ثواني ودقائق. كرة ملعوبة طويلة لنادي أهلي الشندي تعود في وسط الميدان. السماني الساوي مرة أخرى، المحاولة مريخوية. كرة من علاء الدين يوسف إلى رمضان عجب. رمضان يرفع الكرة الطويلة، كرة والمحاولة محمد عبد الرحمن. كرة التدخل الرأسي كان جيد من أمجد إسماعيل. كرة مرة أخرى لرمضان عجب. كرة من إبراهيم فتحي يلعب كرة طويلة يخرجها للتماس. لم نشاهد تقريبا مباراة كبيرة، لم نشاهد تمريرات قصيرة 4-5 تمريرات بكيفية ناجحة ومسترسلة. تقطع كبير في اللعب، توقف كذلك في أكثر من مناسبة، وهذا اللي خلى المباراة إلى حد الآن بشكل رتيب تسير إلى الأمام إلى نهايتها. ممكن شكلها ستبقى 2-0 إذا واصل كل من أهلي شندي وكذلك المريخ اللعب بهذه الكيفية. فارس عبد الله يرفع الكرة من تماس، لكن كانت بعيدة على العاجي والإيفواري جونيور ماكابي. كرة في وسط الميدان للسماني الساوي، يعود بالكرة إلى الخلف إلى أمير كمال، يلعب مع أحمد آدم، يرفع الكرة الطويلة في العمق بالنسبة للمريخ. المحاولة لكن سهلة للحارس ياسين يوسف.
ياسين، وإصابة أخرى وتوقف آخر للعب من بعد الإصابة بالنسبة لفارس عبد الله. هذه المرة تقريبا كل اللاعبين بنسبة كبيرة سقطوا على أرضية الميدان وأخذوا نصيب من الراحة واستهلاك الثواني والوقت. الفاتح النقر مدرب الأهلي شندي أكيد سعيد إلى حد الآن بهذه النتيجة في انتظار التأكيد. الفاتح النقر الذي عرف مع أهلي شندي نهاية موسم سعيدة، خاصة بعد ما عاد بانتصار كان ثمين وثمين جدا وغالي من استاد الأبيض أمام الهلال 5 أهداف مقابل 4. مباراة كانت مجنونة وكانت هيتشكوكية تقريبا قبل نهاية الدوري بأسبوعين. مباراة كانت واحدة من أحلى وأفضل المباريات بالدوري السوداني بالدوري الممتاز هذا الموسم. اليوم يعني مباراة على غير العادة، ليست في قيمة حجم كل من المريخ خاصة، لكن على مستوى النتيجة هي نتيجة ممتازة جدا بالنسبة لأهلي شندي. بها يمر ويعبر إلى الدور النهائي إلى الفاينل يوم الخميس إن شاء الله، وسيكون الدور النهائي منقول في المباشر على قنوات الكأس الرياضية دائما في متابعة بنهاية الموسم ان شاء الله. اكيد متابعه الموسم القادم والسنه القادمه لهذا الدوري. كره ملعوبه في وسط الميدان، المحاوله من بوغوا ولي الدين خضر 3 ضد 2. ولي الدين خضر ماذا يفعل؟ كره واللمسه يحاول يدخل للبوكس، التصويبه والتصدي من الحارس جمال سالم يذيع اطنب ممكن. استهلك كثير من الوقت ولي الدين خضر من اجل التمهيد. كره لعلاء الدين يوسف، لمسه السمانساوي، كره والمحاوله للمريخ. المريخ تقدم كليا ونسي خط الظهر خط الدفاع، فراغات كبيره في دفاعاته. كره من علاء الدين يوسف مره اخرى المريخ الى حد الان دون انياب. المريخ لم نشاهد ردة فعل كبيرة، يعني غريب وعجيب من فريق في قيمة المريخ يؤدي بمثل هذا الشكل. هل لهذه الدرجة يعني تأثر اللاعبون بالخسارة أمام الهلال؟ إبراهيم النسور، إبراهيم محمد يخسر الكرة ملعوبة لوسط الدفاع بالنسبة للطيب عبد الرزاق لهذه شندي بمبدأ السلامة ودون مجازفة. يضع الكرة في التماس. المحاولة الأخيرة التصويبة كانت قوية، وياسين يوسف أو جمال سالم تصدى للكرة الأخيرة للمحاولة للأرسنال لأهلي شندي. ترجع الكرة مرة أخرى بالنسبة لعاطف خالد إلى أحمد آدم، كرة لصالح نمر مع أمير كمال في المحور، يرفع الكرة الطويلة. التغييرات لم تأتي بنتيجة بالنسبة للمدرب محمد موسى بخروج أحمد الهاشم ودخول صالح العجب. كرة أخرى ملعوبة بالنسبة للهلال للمريخ مرة أخرى. الهلال يخوض الآن مباراة الدور نصف النهائي الثاني أمام هلال الأبيض، والمباراة منقولة على قنوات الكأس فار. ترجع من جديد الكرة والهجمة لأهلي شندي، المحاولة من خلال محمد عبد الرحمن الليبي، محمد الليبي، الكرة واللعبة لجونيور، كرة واللمسة لأهلي شندي. المحاولات لا تزال متواصلة بالنسبة لأهلي شندي، يرغب في تسجيل الهدف الثالث. كرة ملعوبة من جهة اليسار، كرة لصالح العجب يحاول رفع الكرة لكن بعيدة، تخرج ركلة مرمى لأهلي شندي. نلعب تقريبا الدقيقة 72، 2-0 نتيجة الشوط الأول إلى حد الآن بالنسبة لهذه المباراة. محاولة أخرى لفريق المريخ، كرة ولمسة في دفاعات أهلي شندي. تحدثت عن أمور يعني غريبة تحصل بالنسبة لفريق المريخ الذي يؤدي بشكل سيء جدا اليوم أمام أهلي شندي. أفضلية كبيرة على مستوى الحوارات الثنائية، على مستوى نسبة امتلاك الكرة والاستحواذ. وكرة ترجع في وسط الميدان من جديد لإبراهيم محمد. إبراهيم، كرة ملعوبة
المحاولة والخطيرة لإمكانية تفضل الثالث. يرجع الدفاع، يعود أمير كمال دفاعيا ويمنع آلي شندي من تسجيل الهدف الثالث. بعد هذه الكرة وهذه اللمسة والمحاولة في منطقة الجزاء، وتعود الروح لمدرجات استاد الشندي من أجل المساندة في الدقائق المتبقية تقريبا 18 دقيقة قبل النهاية لهذه المباراة. ترجع الكرة مرة أخرى، كرة من جانب العالي شندي، المحاولة رفع الكرة في المنطقة، ما فماش اوف سايد، كرة ملعوبة طويلة كانت لمحمد عبد الرحمن، لكن تعود للدفاع. تدخل من فتحي ابراهيم، كرة في التماس، ترجع الكرة لنادي المريخ مجددا، الكرة قصيرة ملعوبة إلى جهة اليسار، من موجود أحمد آدم. أحمد آدم للأحمر، الكرة للأحمر الواج، على المحاولة تقريبا الدقائق الأخيرة. على المريخ يحاول بين الفينة والأخرى على الكرة، الترويض كان خطأ والكرة تخرج. تعود ركلة مرمى لنادي أهلي شندي. واضح أنه اليوم مش في فورمة المريخ على به، رغم المساندة الكبيرة اللي كانت من مجلس الإدارة ومن اللاعبين القدامى ومن الجماهير، ورغم التحفيزات المعنوية، إلا أن المأمورية كانت صعبة جدا اليوم أمام نادي أهلي شندي الذي عرف كيف يدخل المباراة بقوة. ضغط على مفاتيح اللعب بنظام كبير للمنظومة الدفاعية وكذلك المنظومة الهجومية. لونتام تاع المباراة كان جيد، دخل وسجل تقريبا في 7 دقائق الأولى هدف من ياسر المزمل، ثم إبراهيم محمد وإبراهيم النسور كان سجل الهدف الثاني قبل نهاية الشوط الأول تقريبا. خلاص انتهت المباراة بهذه الكيفية وهذه الشكلة إلى حدود الدقيقة 75. المريخ لا يقدم في أداء ممكن فيه مؤشر أنه قادر على العودة في المباراة والوصول لمرمى ياسين يوسف، وأهلي شندي الذي يؤدي بشكل محترم. ترجع الكرة من جمال سالم مرة أخرى، الكرة في وسط الميدان على محاولة للمريخ، ممكن تكون هذه كرة تذليل الفريق وهدف حفظ ماء الوجه في الكرة الأخيرة من عاطف خالد. كرة تخرج للتماس وتعود لصالح العجب، يلعب الكرة واللمسة مع أحمد آدم. أحمد آدم يعمل مراوغة باهية، أحمد آدم يحاول يدخل يقدم أحمد آدم، لكن التكلينج كان جيد والتغطية روح كبيرة، برشا عزيمة، برشا إصرار من لاعبي أهلي شندي من أجل الوصول للدورة النهائي. كرة في وسط الميدان تعاود ترجع مرة أخرى، يعني حتى على مستوى اللمسات حتى على مستوى التمريرات يلقى في صعوبة فريق المريخ بالخروج من الكرة من المناطق الخلفية. السماني الصاوي، السماني حاول يسرع، السماني للعب في مباراة الهلال في وسط الميدان كاختيار من محمد موسى قبل المغادرة مع بداية الفترة الثانية. صلاح عجب، يورب صلاح عجب، رمضان يحاول التوزيع، الكرة كانت من رمضان عجب هو الذي راوغها الباك يمين. لمسه كانت فنيه، كانت جيده، كانت ممتازه، يرفع الكره لكن الحارس ياسين يوسف كان متفتن للعمليه. السماني مره اخرى، السماني ولكن يخسر الكره، يخسر الكنترول. الكره في المدرجات يعيدها جمهور اهلي شندي. سعيد اكيد لحد الان بهذه النتيجه التي تمكنه من التأهل للدور النهائي لملاقاة إما هلال العاصمة أو هلال الأبيض يوم الخميس القادم. ترجع الكرة مرة أخرى من فارس عبد الله إلى فتحي إبراهيم، فتحي إبراهيم في وسط الميدان، والرشيد محمد الخير حكم المباراة يوقف اللعب من أجل فتح المجال لإسعاف عاطف خالد لاعب نادي المريخ. التوصيات الأخيرة بالنسبة لفتح النقر وبعض التعديلات خاصة على مستوى الوقفة. هذا جانب من الحضور في المنصة الشرفية الخاصة باستاد أهلي شندي. هذه كرة العام، الهدف الأول لياسر المزمل
تغطية كانت مفقودة، خطأ كان كبير في دفاع نادي المريخ. يعني هدف بدائي لا يتم قبوله حتى من الفئات السنية. ثم هدف ثاني كان من إبراهيم محمد، إبراهيم النسور، هدف كان بكيفية جيدة بعد عمل كان كبير من ياسر المزمل، فارس عبد الله ومحمد عبد الرحمن. التوصيات الأخيرة خروج رجال الإسعاف واستئناف اللعب على الدقائق الأخيرة، العشر المتبقية. عودة الكرة لنادي الهلال الشندي، روح رياضية كبيرة في البلاي رغم أهمية النتيجة وأهمية المباراة. أهلي الشندي كان أصر على المسؤولين في الكرة السودانية من أجل استضافة مباراة اليوم في ملعبه، من أجل أن تكون الفرحة ومن أجل أن تكون الاستضافة للمريخ، الفريق الكبير، الفريق الذي أينما ذهب وأينما تنقل يشكل حدث كبير في كامل المدن السودانية التي تعشق كرة القدم وتعشق هذه الرياضة الساحرة المستديرة. في ختام هذا الموسم الذي خرج به المريخ بخفي حني، كرة ملعوبة بعد خسارة الدوري اليوم، إلى حد الآن يخسر الأميرة ويخسر الكأس بعدم التأهل مع وجود تغيير ثاني بالنسبة لنادي الأهلي الشندي. مرة أخرى كرة من جمال من ياسين يوسف، بعد هذه الكرة ولمسة رمضان عجب هو الذي صوب، لكن كان متفطن ياسين يوسف. ترجع الكرة مرة أخرى من السماني الساوي، السماني التدخل كان قوي من أمجد إسماعيل. السماني مرة أخرى المحاولة لنادي المريخ، كرة ملعوبة في وسط الميدان، تعود مرة أخرى مجددا محاولة تغيير اللعب إلى رمضان عجب، لكن التدخل من محمد عبد الرحمن الليبي. محمد عبد الرحمن، كرة تعود للسماني مرة أخرى، السماني حيوية كبيرة أضافها للمريخ، كرة ولمسة للترويج، لكن التغطية الدفاعية من فارس عبد الله يخرج الكرة للركنية للمريخ تقريبا في توقيت 80 دقيقة لعب هذه الكرة. فارس عبد الله أمام مهاجم المريخ يخرج الكرة للركنية مع خروج محمد عبد الرحمن الليبي. خروج محمد عبد الرحمن المدافع يغادر الميدان في هذه اللحظات، ودخول صدام أبو طالب. ترجع الكرة، ستنفذ الركنية من جانب نادي المريخ. السماني الساوي هو الذي سيتكفل بالتنفيذ، يرفع الكرة على القائم الأول ثم تعود مجددا. السماني كرة طويلة وبالبوكسينج يتدخل ياسين يوسف، كرة تعود مجددا من خلال هذه الكرة في وسط الميدان لنادي المريخ. كرة رفع راية، تقطع كبير على مستوى اللعب، انخفض بشكل كبير مستوى المباراة، وكأني بفريق الهلال استسلم وخضع للأمر الواقع. وآلي شندي يحاول استهلاك الدقائق المتبقية بسرعة من أجل تفادي هجمات نادي المريخ. كرة طويلة ملعوبة كانت من أمجد إسماعيل في وسط الميدان، كرة قصيرة، فراغات كبيرة في وسط نادي المريخ، وكرة عرضية ملعوبة. مباراة بنسق بطيء جدا، خاصة في الفترة الثانية في غياب الأهداف التي كانت حاضرة في الشوط الأول. ترجع الكرة مرة أخرى الحارس ياسين يوسف، وكأني بالمباراة أصبحت بإطار ودي أو مباراة تحذيرية في التمارين لا أكثر ولا أقل. كرة من إبراهيم محمد إبراهيم النسور، والمخالفة والاحتجاج والكارت الأصفر من الرشيد محمد الخير في الكرة الأخيرة. إبراهيم ظفر
ماذا ظفر بياخذ مكانه في التشكيله الاساسيه بالنسبه لنادي المريخ. تعويض وكرة تصويبة، جول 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 جول. فارس عبد الله، فارس يا فارس يا فارس، فارس الفرسان يسجل ثالث الاهداف وهدف الاطمئنان على بطاقة التأهل للدور النهائي. جول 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 ليالي شندي. تصويبة صاروخ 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 من فارس عبد الله بعد هذه الكرة الثابتة. أين الإعادة؟ هيا بوم، قوية كانت من مسافة بعيدة في ال90. محمد موسى يتفرج، يشاهد، يعاين كيف مرت وكيف دخلت وكيف استقرت في شباك جمال سالم. يا فارس يا فارس يا فارس، فارس بتصويبة يسارية كانت قوية جدا في مرمى جمال سالم، يوقع على هدف الاطمئنان، يوقع على بطاقة وورقة المرور النهائي للدور النهائي للفاينل لكأس السودان. الموعد يوم الخميس لأحباء وعشاق وأنصار أهلي شندي. بعد مباراة اليوم كانت بنجاعة كبيرة، ثلاثية كاملة، أي انهيار لأبناء المريخ، لأبناء الأحمر الوهاج. المريخ يخسر الدوري ويخسر الأميرة تقريبا في ظرف 48 ساعة. كرة قوية، تصويبة فارس عبد الله، واحد من بين ابرز اللاعبين تحدثت عنه كثيرا في الفترة الأولى، وكان هو صاحب التوزيعة اللي جابت الهدف الثاني بعد الترويض من ياسر المزمل إلى إبراهيم محمد. فارس عبد الله فارس المباراة، واحد من بين الفرسان لأهلي شندي في هذه المباراة وفي هذا الحوار. بالثلاث اليوم أمام المريخ بالنسبة لأهلي شندي. نتيجة ولا واحد كان ينتظرها. ممكن لو نأتي ممكن بأكبر العرافين والمتكهنين أنه يعطينا تكهنه قبل البداية كم ستكون نتيجة المباراة، ولا واحد يقدر يقول لأهلي شندي اليوم كانت نجم تفوز بهدفين ل0، وهذه لأول مرة تاريخيا يعني أهلي شندي يتمكن من تسجيل 3 أهداف في مرمى المريخ. كما ذكرت لأول مرة سجل هدفان كان في المباراة بتاع الذهاب، مباراة الذهاب بالنسبة للدوري الممتاز اللي فاز بها أهلي شندي في هذا الملعب بهدفين مقابل واحد. اليوم يتمكن من التسجيل بثلاثية، 3 أهداف، ثلاثية تاريخية لأهلي شندي أمام نادي المريخ وفي طريق مفتوح من أجل بطاقة التأهل للدور النهائي بالنسبة لأهلي شندي. للأمانة يعني كان يستحق هذه النتيجة ويستحق هذا التأهل وهذا الفوز بالنظر والقياس للمردود اللي قدموا طيلة 85 دقيقة. إلى حد الآن صعب أن يكون هناك ريمونتادا للمريخ للزعيم فيما تبقى من وقت، لأنه تقريبا الأمور المعنوية يعني تعبة برشا بالنسبة للمريخ. مش موجود، ما جاش، لم يتحول إلى شندي. فريق المريخ غائب تماما دفاعيا في وسط الميدان وهجوميا. الأمور الكل يعني غير مرضية كانت بالنسبة للمريخ اللي رمى المنديل منذ البداية. تأثر كبير بالنسبة للاعبين خاصة بعد الهزيمة أمام الهلال يوم السبت. كرة أخرى ملعوبة، التدخل من فتحي إبراهيم لأهلي شندي، لكن تعود الكرة مجددا للمريخ في آخر المحاولات ممكن لحفظ ماء الوجه ولرد الاعتبار. حيرة كبيرة أكيد كذلك لجماهير المريخ التي تتابع هذه المباراة على قنوات الكأس الرياضية. سبحان مغير الأحوال بالنسبة لنادي المريخ، كيف كانت يعني نهاية الدوري مع محمد موسى إلى حدود مباراة الهلال. الهزيمة الوحيدة بالنسبة لمحمد موسى اليوم الهزيمة الثانية، وفرحة كبيرة بالنسبة لأحباء وعشاق الأزرق والأبيض. نادي أهلي شندي كرة من ولي الدين خضر، ولي الدين يلعب الكرة. نهائي تاريخي سيكون لأهلي شندي يوم الخميس. كرة من صنع العجب، العجب اليوم صنعوا لاعبية أهلي شندي في هذه المباراة. كرة ولمسة قصيرة مرة أخرى
تعود من جديد لدفاع أهلي شندي. المباراة في طريقها للنهاية، خلاص أهلي شندي تقريبا بنسبة مئوية كبيرة. لم أقل أنه تأهل بهذه الثلاثية إلى حد الآن. يعني فريق المريخ معجزة لو يتمكن من تسجيل 3 أهداف في ال3 دقائق المتبقية لل90. محاولات كانت قليلة للمريخ وليست بدرجة عالية على مستوى الخطورة على مرمى ياسين يوسف. كرة أخرى ملعوبة لنادي أهلي الشندي الذي ما زال يحاول من أجل تسجيل الرباعية في مباراة اليوم. رباعية قد تكون تاريخية في مرمى المريخ. كرة ملعوبة لكن يتدخل دفاع المريخ. انهيار كبير، انهيار تام لدفاعات المريخ. كرة ملعوبة للسماني الساوي. على مستوى نشوف يعني التمريرات بعيدة كل البعد، وكأني بالمريخ يعني فريق اليوم من درجة ثانية ومن درجة ثالثة، لأنه للأمانة شبح للزعيم، شبح للفريق الكبير، للمخيف المريخ، الفريق اللي عنده صولات وجولات في الملاعب السودانية. اليوم ينهار أمام أهلي شندي بالثلاث بأهداف كل من ياسر المزمل، ابراهيم محمد النصور، وكذلك فارس عبد الله. هدف من بعد تقريبا 30 متر، صاروخ ارض جو في مرمى جمال سالم. تصويبه كانت لا تصد ولا ترد بالنسبه لفارس عبد الله. الله الله على تصويبه فارس عبد الله الاخيره. الرشيد محمد الخير حكم المباراه اكيد من اجل تهدئه الاجواء. الأعصاب تشنجت في الفترة الأخيرة والماضية والدقائق التي انقذت من عمر هذه المباراة. تقريبا نلعب في الدقيقة 90. فرحة كبيرة لجماهير أهلي شندي بهذا التأهل وهذا المرور. ترجع الكرة للحارس ياسين يوسف. كرة طويلة من ياسين يوسف تعود في وسط الميدان للسماني الساوي. السماني حاول يرجع للمساندة في وسط الميدان. السماني والمريخ اليوم يعاني وعانى كثيرا. كرة في الوسط على الهجمات الأخيرة من عاطف خالد وكذلك صالح العجب. 5 دقائق إضافية يضيفهم الحكم الرشيد محمد الخير. آخر 5 دقائق في المباراة قبل النهاية، والمباراة انتهت تقريبا بتسجيل فارس عبد الله لهدف ثالث بكيفية مميزة جدا. كرة ترجع الكرة في منطقة الجزاء، تدخل من الدفاع أهلي شندي. ترجع الكرة المحاولة مرة أخرى الاستلام، الترويض كان خاطئ من أمجد إسماعيل. كرة تعود لنادي المريخ ومرة أخرى تماس تقريبا على نفس الخط. التنفيذ من أحمد آدم، يلعب الكرة واللمسة مع صالح العجب، يحاول يمر يعدي باش يوزع لكن الكرة لا تمر، والتغطية كانت جيدة الأخيرة من الظهير الأيمن بالنسبة لأهلي شندي. والفاول يعود مرة أخرى للمريخ. كرة أخرى في مناطق نادي أهلي شندي. التغطية كانت على الكرة وفي تقدير الحكم الرشيد محمد الخير الكرة لمصلحة المريخ. يرفع الكرة الطويلة السهلة للحارس ياسين يوسف. يعني يلقى في صعوبة حتى على مستوى التوزيع فريق المريخ في مباراة اليوم. ترجع الكرة مرة أخرى من جديد. كرة لنادي الأهلي الشندي. كرة من تماس ستعود، لمسة والمحاولة من جهة اليمين، التدخل الدفاعي. تبقى الكرة لأهلي شندي في اللحظات والدقائق الأخيرة، وأصبحت الدقائق تمر يعني بثقل كبير
الكل ينتظر في الصافرة النهائية بالنسبة لحكم المباراة الرشيد محمد الخير، لأنه النتيجة الحاسلة واضح الفرحة بالنسبة لجمهور أهلي شندي. مبروك لأهلي شندي وهارد لك للمريخ الذي ينتهي الموسم متاعه اليوم بعد الخروج من الدوري وعدم التتويج، وكذلك الخروج من مسابقة الكأس في الدور نصف النهائي بنفس الكيفية ومن نفس الدور، نسخة مطابقة للأصل للموسم الماضي. الموسم الماضي أمام هلال الأبيض، وهذا الموسم أمام أهلي شندي. كرة ملعوبة تعود من جديد من أمجد إسماعيل. الكرة من رمضان عجب، المحاولة لظفر للمريخ. كرة تعود من جديد للسماني الساوي يلعب كرة مع رمضان عجب. محاولة الضغط، تكتل دفاعي، يعاود يرجع دفاع أهلي شندي. المحاولة من أحمد آدم، لكن الكرة لولي الدين خضر. ولي الدين إمكانيات فنية كبيرة في وسط الميدان، سهولة لمتوسط الميدان الدفاعي على مستوى الخروج بالكرة. المحاولة، وهناك كارت آخر ممكن لحكم المباراة الرشيد محمد الخير، وإصابة ولي الدين خضر المعروف ببوجبا يسقط على أرضية الميدان. بين اثنين كان ولي الدين خضر، حول المراوغة يستطيع التمرير، والتدخل كان قوي من أحمد آدم من الخلف، وياسين يوسف حارس المرمى يطلب من جمهور أهلي شندي المساندة والفرحة، وحتى بالجماهير يعني على مستوى الفرحة مش بالكيفية يعني الكبيرة، لأن أهلي شندي يطمئن على بطاقة المرور والعبور منذ الشوط الأول. هذه فئة أخرى من الجماهير لأهلي شندي التي تعبر عن فرحتها. أكيد مباراة ستكون كبيرة يوم الخميس في الدور النهائي، إما مع الهلال العاصمي هلال أم درمان، أو مع هلال الأبيض. إعادة للهدف الثالث، صاروخ في مرمى شمال سالم. كرة ستعود مجددا لأهلي شندي. اليوم آخر مباراة ستكون لمحمد موسى المدير الفني مدرب المريخ. أكيد الإدارة ستبحث عن اسم جديد لانطلاقة الموسم القادم في فبراير 2018. كرة أخرى ملعوبة طويلة لنادي أهلي شندي. أحمد آدم ياخذ الكرة، يلعب مع أمير كمال. آخر المحاولات في هذه المباراة تقريبا، خلاص انتهت الخمسة دقائق في الوقت البديل. لإضافة حكم المباراة الرشيد محمد الخير سيعلن بعد ثواني قليلة على نهاية الحوار بتأهل أهلي شندي للدور النهائي لكأس السودان. كرة ما زالت ملعوبة في وسط الميدان، تعاود ترجع مرة أخرى من جديد. أولي أولي أولي، كامبيوني بالنسبة لأحباء أهلي شندي. واحدة مش نورمال، واحدة للفينال بالنسبة لأهلي شندي. كرة ملعوبة من جهة اليسار، يحاول يرفع الكرة ظفر، لكن الاستلام كان خاطئ، وفي ذات اللحظة يعلن الرشيد محمد الخير على نهاية المباراة.